صوت الأمل صاح، اسمعني يا صاح واسمع أقوالي، هذا انتشر الراي يا صاحب الراي، افهم التالي. لو روحي تختار ما إلها أسعار والسعر غالي، شما تدفع أموال ما تغير بحال. فكري وامالي فكري وامالي يا مصدر هويك، اسمع جوابي للعترة وعليك، كلهم أحبابي والرابع أصحاب العبد، روحي أهديها والرابع أصحاب العبد، روحي أهديها. يا رايد الروح روحي خليها، ما عندك أثمان حتى تشريها. يا رايد الروح روحي خليها، ما عندك أثمان حتى تشريها. وبلا ثمن للمجتبى روحي أهديها، وبلا ثمن للمجتبى روحي أهديها. يا رايد الروح روحي خليها. حسن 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 أهوى الميامين هم البراهين للي واليهم، وبحب معروف دلالي مشغول وانفتن بيهم. لو روح يردون وش ما يطلبون عمري أنطيهم. لو مهجة انطيت لا عمري ضحيت، ما أجازيهم ما أجازيهم. حب الحسن بيه كعبة تظنوني، شما يطلب أنطيه وارخص عيوني. للي هدالي الموهبة روحي أهديها، للي هدالي الموهبة روحي أهديها. روحي خليها، ما عندك أثمان حتى تشريها. يا رايد الروح روحي خليها، ما عندك أثمان حتى تشريها. وبلا ثمن للمجتبى روحي أهديها، وبلا ثمن للمجتبى روحي أهديها. يا رايد الروح روحي خليها. حسن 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 حسن